السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ اموركم؟ تحياتي لكم. شفتوا الشراك الجديد؟ هاي طبعا ورا ما حطيت اللايتات وهاي بعد بي تصليحات صورت لكم شوية مثل ما تشوفون. بنيد بعد شاملخ الشباك الدعامي. شنو رأيكم؟ نشوف شلون اشتغلت بيه ونشوف شلون اشتغلنا بيه.
اي هسه عجبكم هاي الشراك؟ قولوا لي شنو رايكم بيه. طبعا هذا الشراك هو 2006 فورد F-250. هذا المحرك ديزل 6.0 بي ليفت، يعني مرفوع 6 انجات، وحاطين وياله تايرات افتر ماركت، يعني مو مالت الاصلية من الشركة. اللي وياله 20 في 12 ونص، والتايرات ارتفاع 35 يعني. اصعد الشراك انه كلش عادي. بعد هواي شغل بيه يعني هو الدامج مالته مو ذاك الدامج القوي، ولكن اكو بعد ترتيبات هواي راح اراويكم اياها. شوية طخة بالبودي بالباك مالته، و الدرايفر دور، الجامة مالته ما تصعد وتنزل، الماطور ضعيف، الارباقات بدلتهن، المقدمة تقريبا ما بقى بيها شي، بس الغراض اجيبهن من الصباغ. طبعا صارهن اسبوعين عند الصباغ، يوميا باكر وعقبه باكر وعقبه. بالله العظيم ردت لي صباغ يكون صادق ماكو يا اخي، كلهم نفس الحالة، بيهم مرض اسمه الكذب. يا اخي اذا ما تقدر تصبغ عوفه، قول ما اقدر، ما عندي وقت، لما تاخذ الغراض وتورطني وتخليهن ما تدك. مو بس يجن الغراض، بس يكمل صبغهن اشدهن على مود لانه واحد من ذن اللي وياله مكسور متدمر، لا يصلح ولا هاي، ولانه ذني افتر ماركت، ف هذه شهر ادور عليهن. قلت فك حصل لي واحد من ذني وياله حتى لو مستخدم ما موجود. هو هذا فترة يسوون الديزاين، يصنعون كمية يبيعوها. شنو بابا؟ شنو حبيبي؟ يلا روحي. اي ف يعني دورت ما خليت مكان، ما دورت محلات اللي يبيعون هاي الشغلات، دورت على الاونلاين اي باي ما خليت. حتى الشركة المصنعة خابرتهم، قلت لهم تقدرون تسوي لي واحد، طلبوا مبلغ كبير وما يسوى، يعني مبلغ كلش كبير. فقلت لنا فاوردرت سيت جديد 4 ويانا. اي فمثل ما قلت لكم، فهذه هي هاي الويالة، شوفوهن، والحجم مالت التاير 35 في 12 ونص R20، يعني الحجم مال ويل 20. شوف شلون رافعينه، كل شي بيه ضخم. هذا هنا شوية دامج بالشراك، هاي قلت لكم عليه. ف يعني راح اشتغل عليه فترة معينة بعد، بس هسه خلصة على مود اقدر اسوقه، لان محتاجه. طبعا شوف الفتحة هنا، هاي بالقوة يلا صعدتها هالقد، لانه هو ما ينفتح. هذا الشراك من الداخل
الشاشة، يراد له ديتيل، يتنظف يترتب، كراسية كلها جليد، يعني من الداخل كلش نظيف، يعني ما متعوب الشراك. خوش يعني بس يراد له ديتيل لانه ظاهر بالاوكشن موسخينه او شو وين. هاي مكسورة لازم ابدلها. هاي مكسورة. ف يعني شي على شي. هذا الويل وين حطيت الويل؟ هذا الويل شوفوا، شوف شلون مكسر. هاي البقايا مالته، هاي كلها راحت. فشنو رأيكم؟ يسوى لو ما يسوى؟ وين الشمس قوية ما اقدر افتح عيوني. يسوى عيني؟ نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. يلا السلام عليكم. مو تنسون سبسكرايب. يابا شنو قضيتكم ويا السبسكرايب؟ شو ما حد يسوي؟ والله ما حد يدفع عليها فلوس ترى يعني، بس هي مجرد انه راح تساعدني انه اسوي هاي الفيديوهات، لا اكثر ولا اقل. اوكي يعني لا سبسكرايب لا لايكات لا. السلام عليكم.